السلام عليكم، c'est toujours Schengen Consultation. Donc انا رجعت لكم على حساب الجماعه اللي راهم يفتشوا على les décrets de naturalisation. Donc بالنسبه les décrets de naturalisation راه نعطي لكم un exemple، مثلا décret de naturalisation de l'année 1947. Bon, باش ما يكون يعني حتى خلوطه، حنا راح نعطي لكم les décrets de naturalisation de 1883 1948. علاش؟ كان بزاف جماعه اللي جابوا les décrets de naturalisation سرقوهم، ce sont de faux décrets، ومن بعد يولي يزير عليك يقول لك نجيب لك décret وانا ندير لك la demande de CNF. ها هو c'est le piège. الانسان اللي يجيب لك ال décret de naturalisation كي يقول لك هاو ال décret تاعك، عمرك بالعمر ما تخليه يدير لك هو la demande، خاطر ما كي يدير لك هو la demande يقدر يفوتك عده سنوات. هادي on appelle ça une escroquerie. انت مدير فيه ثقه مادام جبت عليه ال décret. Non، كي تحب توضح الوضعيه تاعك par rapport ال décret de naturalisation هذا، معليش، السيد عطالك ال décret تاعك، روح شوف un avocat وعطي له ال décret وشوف ترى واش يقول لك l'avocat، est-ce que ال décret تاعك صحيح ولا لا. راهم بزاف اخي، على بالكم بزاف جماعه اللي يدوروا هاد التزوير، الربح السريع، يقول لك انا نسكاني ورقه ونبيعها له ب 80 مليون. De toute façon خي سرق باش بايع ربح، donc soit يبيع لك ب 8 ملايين ولا يبيع لك، l'essentiel ما يطلقكش لاش بمليون. هو بايع لك ويزيد يربح فيك، يقول اروح ندير لك les demandes de CNF، demande CNF. Déjà كي راح يدير لك la demande هذا، كيما يقول les escrocs، على بالو بروحو ما هو راح يدير لك والو، بصح على الاقل راح يطلب عليك 1000 اورو. ما تقول انت 1000 euros c'est pas cher ولا غير bien، والسيد معروف موالف يدير les consultations منا، هيا l'attaque. Donc اول حاجه، الناس اللي راهم يفتشوا على les décrets، faut pas تسمعوا الجماعه بعد سمانه يقول لك اروح راني لقيت لك ال décret تاعكم موجود، ومنا واحد يدي عليك 400 اورو، واحد 600 اورو، واحد 1000 euros. Non، حنا باش نعطي لكم un exemple، مثلا ها décret de naturalisation 1843 1948، كي تكليكي عليها ها واش تعطي لك: France Archives، Portail national des archives، décret de naturalisation 1843-1948. Bon, etc., etc. Publication, هاي la liste تاعهم. L'année 1883, 1884, 1885, 1886 حتى ل 1948. حنا راح نتركزوا على l'année 1947. علاش خيرت l'année 1947؟ خاطر ماش عندنا بعثت لي وحده une cliente، قالت لي voilà، قالت لي هاو ال décret تاعي، وبغات دير الطعن puisque soi-disant كي شرات ال décret جا السيد اللي جاب لها ال décret قال لها هاتي لي انا درك ندير لك la demande de CNF. هما في خمسه من الناس دا عليهم كل 1000 1000 1000 1000. واش بيكم نتوما يا جماعه؟ والله سيدي غير نحير فيكم. Déjà كي ديروا une demande de CNF، باش يكون عندك البيان باللي دير demande CNF لازم تبعثها انت بيديك، او كاين des sociétés qui s'occupent de ça. عندكم DHL تسقام لكم بمليون، عندكم EMS.DZ تسقام لكم ب 400 الف. وكي dossier كي تبعث او يجيكم l'accusé de réception par email، يبعثوا لكم un accusé de réception باللي ال colis تاعك ça y est تحكم وتسجل و c'est bon، il a été livré avec succès et ça ne dépasse pas 48 heures. علاه انت تكسر في راسك تروح تمد ال dossier تاعك الواحد او طالع لفرنسا وما نعرف واش راح يدير؟ C'est pas sérieux. اللي يحب يدير حاجه sérieux لازم يبعث dossier لروحو، ما يعولش على الانسان هذاك يقول له اروح انا ندير لك la demande CNF وخلي l'adresse عندي انا. هكا ما عادش تنجم تتحصل لا على ال CNF لا والو. Donc راني جبتكم لهنا في l'année 1947، ها décret de naturalisation de l'année 1947. Donc الانسان باش نعطي لكم نفهمكم يعني وش الموضوع تاع la vidéo تاع اللي راح نديرها دركا. هما كاين deux gens اللي كي تروح تفتش في الانترنت ها واش راح يمثلك. راح يمثلك مثلا bon naturalisation algérienne indigène. واش عندنا؟ عندنا احمد بن بوبكر، ancien militaire، facteur des postes، indigène algérien، né en 1858 ou 1859 à Léchana، Constantine، demeurant à Bir Alger. واش تلقى؟ هاي ال numéro décret تاعو 628.X.85. واش عندك؟ يقول article 2: Remise est faite aux impétrants ci-dessus désignés du droit fixé par le décret du 21 avril 1866. Article 3. لازم يكون موجود. Le garde des Sceaux، ministre de la Justice et des Cultes، est chargé de l'exécution du présent décret qui sera inséré au bulletin des lois. Fait à Paris le 31 mars 1885. Signé par le président de la République، le garde des Sceaux، ministre de la Justice et des Cultes، etc. etc. انتوما تروحوا عندهم هما، واش يدير لك هو؟ في حالته ما يلقاش، ما يقدرش يعطي لك الورقة هذه، واش يدير؟ يروح يسكاني لك وحده كيما هذه، تلقى فيها naturalisation algérienne، تلقى ال numéro décret، بصح هذه واش ناقص فيها؟ ناقص فيها التاريخ وقتاش تخدم. هنا ويقول لك في article 3: fait à Paris le 31 mars 1885. الانسان اللي مش قادر باش يمد لك الورقة هذه، automatiquement راح يزور لك، يجيب لك ورقة simple كاك، يعطي لك numéro décret ويقول لك دبر راسك، فتش. Donc le client اللي اتصل بيا انا بعث لي ورقة كيما هذه، واش لقينا؟ لقينا ال numéro décret وحطوا واحد الاسم لهنا، الاسم تاع بن عمو. واش بدلوا له؟ بدلوا له الاسم وبدلوا له التاريخ تاع الميلاد تاعو وبدلوا له ساعات ما يحطوش وين يسكن، ساعات يفاصيها كامل، يدير لك غير la partie هذه ويقول لك هاك دبر راسك. هاد le morceau هذا c'est pas valable. باش يكون valable، هاو كيفاش مخدوم باش يعود valable. عندك une page complète، ها استنى درك نصغرها شوية باش تبان. Voilà، naturalisation algérienne، واش تلقى فيها؟ تلقى فيها ال numéro décret، تلقى الاسم تاعو، تلقى المهنة تاعو، تلقى وين زاد وتلقى وين راه ساكن، ومن تحت تلقى article 2 وتلقى l'article 3 وتلقى فيه التاريخ وقتاش تخدم هاد ال décret هذا. دركا كي ما يكونوش المعلومات هذوك الكل، ما تقدرش انت تفيريفي. اي واحد يقدر يبلعطك من هنا، يجي automatiquement يجبد لك scan. لكان واحد نقولوا مثلا عنده بن عمو، واحد اسمه احمد، واحد اسمه بوبكر، واحد، كي تروح la liste راك تلقاهم لي احمد بن بوبكر، هذوم يطايشوا. وتعود انت مثلا تفتش على احمد بن علي، واش يدير لك هو؟ يفاصيلك بوبكر هادي، يفاصيها لك في la photo ويروح يفتش على كاش صفحة يلقى فيها الاسم تاع علي، ومن بعد يهز عليه ويجي يلصقها لهنا. كي تشوفها انت تقول هي صحيحه. ينحي لك المهنه، يخليها، il s'en fiche. واش يبدل لك؟ يبدل لك التاريخ. هذه ثاني، لكان هو زايد en 1905 مثلا، يروح يشوف لك الصفحة اللي مكتوب فيها 1905، يدير فيها copier coller ويجي يلصقها في بلاصة 1858، وبعد يطيشها لك، يقول لك هاو ال décret تاعك. بالطريقة هذه ما تقدرش تلقاه. حتى كي تشوف la cote هذه تفتش عليه، نقولوا مثلا واحد نقمتو بن صافي، يحطوا له هنا اسم بن صافي، بصح غدوه كي تروح تفتش ما تلقاش بن صافي، راح يخرج لك احمد بن بوبكر. Donc الانسان هذا اللي راح يبيع لك le faux décret، premièrement يخدعك، deuxièmement راح يحكم le faux décret هذاك، يقول لك انا ندير لك la demande CNF. شوفوا يا جماعه، اي واحد اللي شرا un décret de naturalisation والانسان اللي باع له le décret de naturalisation يحتم عليك، يقول لك انا ندير لك la demande de CNF، à 100% c'est un escroc. هاني ندير انا les recherches تاع les décrets، كي نلقاوهم ها واش نعطيو لهم حنا؟ نعطيو لهم ce qu'on appelle ça، c'est un vrai décret. كي نعطيه له مهني، وكي يحب هو بعد ساعة يحب ظهرت له يحب يشوف un avocat ويعطي له هاد الورقة هادي باش يدير ال CNF تاعو. كي عاد انا لقيت له ال décret تاعو، ماهوش محتم ندير انا، هو حر في نفسه، يحب يعطي لي نكمل له، بصح كي نكمل له ما نديرش l'adresse تاعي، لازم l'adresse تاع دارو باش كي يجاوبوه من باريس يجاوبوه ليه هو مباشرة. وال dossier كي تحب تبعثوه ما تخليش الكاتب يبعث لك ال dossier. يا اخي ال dossier واجد، خدم لك ال dossier، جيب الملف تاعك ابعثو انت بيديك ودير المهنه، plutôt دير il faut mettre votre adresse personnelle. دركا كاين واحد لعبها juriste من بجايه، directement راح دار la recherche على ال décret. Le client هذا واش دار له؟ باع له un faux décret ب 600 اورو. ايه، طلب عليه 600 اورو ومن بعد كذب عليهم، قال لهم ça y est، c'est bon، عندكم ال décret، ارواحوا ندير لكم les demandes. طلب عليهم 1000 اورو الواحد، هما في خمسه، دار 5000 اورو وزاد دار لهم 600 اورو. ما عندهم حتى خبر على ال dossier تاعهم وين راح، واش صرا وكلش. Même pas واحد 6 شهور بعثوا لهم refus. بعد ما بعثوا لهم refus مازال ما يحشمش على روحو هاد الولد الحرام، directement واش دار؟ قال لهم درك ندير لكم الطعن. علاه يدير لهم الطعن؟ ال client هذا هو بعث لي soi-disant décret تاعهم. واش بعث لي؟ بعث لي ورقه مثل هذه. بالورقه هذه ما عنده ما يدير بها، هذا c'est pas valable. لو كان ما يكونش مخدوم هكا بعد المادة 2، المادة 3، ويكون فيه التاريخ وقتاش تمد le décret هذا. درك هاد ال client هذا كي رجع له قال له اخويا انت ال décret هذا منين جبدتو؟ الاخر قاعد يفوت فيه، يقول له ما ماشي مشكل، درك je vais vous régler le problème. سما شغل قاعد يطيش فيهم للبعيد حتى يديكوتيو ومن بعد يوليو يبطلوا. مالا هذا انا منه جاي في الايامات اللي جايين نعود كل نهار وين يكون التخريب تاع les faux décrets هادو نجبد لكم l'exemple. اليوم خربوا في le journal officiel. لازم تعلموا باللي كي تكون ورقه مجبوده من ال journal officiel وعندك décret تلقاه. اللي عندهم les numéros de décret ويحوسوا على les origines وهادو انني نجبده لهم في 2 دقائق. بصح كي ما يكونش عندك ال décret كيما هذا، نقولوا مثلا bon 628 X 85، donc soi-disant هذا ولا français en 85. بصح المشكل وين؟ قادر يكون دا الجنسيه تاعو 85، سما قبلوا له باش يولي français en 1885. بصح باش يسجلوها في ال journal officiel قادرين يسجلوها له بعد عامين، بعد 3. علاش نقول لكم c'est très très important؟ هذا يعني c'est juste un exemple. واحد كي يقول لك عندي ال décret، numéro de décret وحده ما يكفيش، لازم يعطي لك التاريخ. كي يقول لك fait à Paris مثلا le 31 مارس 1885، التفتيش تاعك يجي ساهل، directement تروح l'année 1885 وتفتش على le mois de mars. كي يخرج لك le mois de mars، c'est bon. كيما par exemple، bon، nous allons voir، عندي une fiche لهنا برك نجبدها لكم. Bon، عندي واحد la fiche لهنا، bon، وين راهي؟ مثلا هذه la fiche تاع ce qu'on appelle les décrets de naturalisation de l'année 1947. هاو كيف مخدومين. Bon، واش يقول لي؟ Décret de naturalisation de l'année 1947. Donc كاين اللي موجودين le 4 جانفيي، كاين اللي موجودين le 6 جانفيي، كاين اللي موجودين le 7 جانفيي، كاين اللي موجودين le 14 فيفريي، كاين اللي موجودين le 22. وكيما راكم تشوفوا هي 40 صفحه. سبحان الله، التفتيش تاعهم ماهيش حاجه سهله. كل خطره روح حل la page 33، حل la page 34، وتلقى فيها الوف. ها 41 pages عندك تاع 31 ديسمبر et cetera et cetera. هم les archives numérisées، تكليكي عليها تعطي لك تاع le 4 جانفيي ومن بعد تولي تعطي لك تاع le 6 جانفيي. هادو كل ce sont des décrets ولازم فيريفيهم ورقه ورقه. بصح كي يعطي لك le décret تاعك وتلقى فيها la date، يقول لك délivré le 22 فيفري 1947، تسهل لك، c'est pas la peine تبدا من البدايه، directement من تحل le journal officiel تروح la date تاع le 22 فيفري وتبدا تفتش منها. لان شحال من صفحه كاين؟ ماهيش بزاف. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11. Voilà، عندك 11 pages، 11 pages في ساعة تفقدهم. ويحط لكم لهنا ce qu'on appelle les cotes. Donc هذه هكا تلقاها facilement. بصح باش يعطي لك ورقة مخدومة هكا ويقول لك اني لقيت لك ال décret، هذا c'est une escroquerie. D'accord؟ رانا متفاهمين؟ Voilà، هاو le décret كيفاش يجي. انسان اللي يقول لك اني لقيت لك ال décret تاعك، قول اخويا اعطي لي décret مثل هذا، ها تلقى فيها le numéro de décret، تلقى فيها les articles اللي تابعين ليه، وتلقى فيها التاريخ. Surtout ça، quand est-ce que ce document a été publié au journal officiel. هذا اداها في عام 85، وقتاش تعطات له؟ تعطات له le 31 مارس 1885. حتى ولو كان غدوه تحب تجبد ال double تاعها تلقاها. بس علي يعطيها لك بالطريقة هذه يدير في بالك بلي c'est un scam، بلي هو كذب عليك، ما ال décret تاعك ما اكزيستيش طول. وكي تبقى تتبع فيه كل خطره يبقى غير يجبد منك صور. اعطي لي ندير لك la demande CNF، عطاو لك refus، اعطي لي ندير لك طعن. ومن بعد كي يزيدوا refus يقول لك، يولي يحكي لك حكاية اخرى، يقول لك ام غالطين فيك وكل شيء، استنى نديوها devant ال Conseil d'État، ولا تقول له ندير la cassation. وكل خطره يزيد يطلب عليك الصوارد، يطلب يطلب، راح يجي وقت وين انت dégoûté، يقول لك هيا نديوها ال Conseil d'État. كي يقول لك بقداش، تقول له، يقول لك هو 5000 اورو ولا 6000 اورو. كي يقول لك 6000 اورو تفشل، تولي تقول اخويا بناقص بناقص من الجنسية هذه، خلينا منها. وهو في الحقيقة il vous a escroqué. La plupart ils ont tous l'habitude de faire ça. بالاخص هاد الناس هادو موجودين منطقة بجايه، les bureaux تاع بجايه، les bureaux تاع تيفناغ، les bureaux de تيزي وزو، les bureaux de برج بوعريريج، les bureaux de بويره. هادو كل هذه هي الخدمة تاعهم. Donc اي واحد عطاو له soit بالطريقة هذه، les faux décrets هما يخدموهم على كل نوع. En tous les cas، هذا النوع هذا تاع le journal officiel هاو كيفاش لازم يكون. علاش ما يقدرش يعطي لك الورقة هذه؟ خاطر ماش كي يعطي لك الورقة هذه تقدر تفيريفيها انت ثم. هو يخاف، يقول لك نعطي له ورقة ومن بعد يروح ما يلقاهاش، نولي في مشكل. Donc يخليها لك في الغم. سمعت؟ كي يعطي لك هذه، غدوه كي تقول له ما لقيتهاش، يقول لك انت ما تعرفش تفتش. Voilà، donc تهلاو في روحكم. الخدمة هذه يعني c'est pas normal. هاو اشكال سيده وباع دارو، خلى مرتو ولادو للشر. علاش؟ خاطر ما دار لامان في les escrocs هادو. عسوا رواحكم، ما تزيدوش تشريو les décrets. اي واحد يقول لك عندي يعني لقيت ال décret وكلش، انا عندنا خبر la plupart des jeunes كامل حابين soi-disant c'est pour améliorer l'avenir، بصح هادو قاعدين يستغلوا الضعف تاعكم في هذا ال domaine هذا. Automatiquement واش راح يدير؟ يقول لك pas problème، منا نعرفوا ناس باعوا ديارهم وخاسرين حتى ل 300 400 مليون في الباطل. Les naturalisations algériennes هادي soit تلقاها في المحكمة ويكون فيها ال cachet تاع وكيل دولة، ولا يكون فيها le cachet رسمي، موش photocopie، cachet رسمي تاع ال greffier تاع الجزائر. وكي تكون الورقة au journal officiel، كي يقول لك راني جبدتها من الجريدة الرسميه، جريدة رسمية ها هي مخدومة هكا، naturalisation algérienne، لازم يكون فيها le numéro décret، l'article 2، l'article 3، زايد تاريخ واش من نهار خرج le décret هذا. اللي ما يعطيلكش، اللي يعطيلك ورقة simple بلا هادي بلا هادي وبلا هادي، à 100% c'est un faux décret. والله والفوا ما حبوش يطلقوا الخدمة هذه، عندهم سنوات وهما ما كانش واحد اللي قال لهم attention ومنا وهم يبلعطوا فيكم. هاد les écrivains هادو كلهم يعرفوا بعضهم ومدايرين خيوط مع بعضهم وعيطوا لبعضهم ويضمنوا في بعضهم. الحمد لله quand même ماهمش كل هك. انا واحد من الناس نعرف واحد اربعة ولا خمسة من الناس هنا على مستوى الجزائر. نعرف ثاني في فرنسا واحد الربعة ولا خمسة من الناس هذوك يخافوا ربي، يخدموا قد قد، يخدموا قد قد يعني، والحمد لله لاباس، يخدموا بالحلال ما عندهم حتى مشكل. Mais بالنسبة للآخرين كي عاد je m'adresse à un grand public, donc je ne peux pas me permettre, disons, de dire des mots déplacés. Donc je m'exprime correctement. Mais franchement, هاد الناس هادو مازال ما لقيت لهمش الاسم اللي يناسبهم bien. Mais franchement, اش راح نقول لكم؟ En tous les cas, عسوا رواحكم par rapport à ça et faites très très attention. خاطر ماش هادي راح تديكم للهلاك direct. Voilà, يعني هذا الشيء اللي بغيتو نقولو. السلام عليكم et portez-vous bien, à la prochaine fois ان شاء الله. Allez, au revoir. السلام عليكم، صباحكم بالخير، أزول في اللون. Donc